المتواجدين أيضا منهم رئيس أركان الجيش العراقي يعني تنبأ بأن الجيش لن يقوم بأداء مهمة كسابق عهده إلا من خلال سنوات عديدة. هو توقع ذلك. من خلال متابعتك أنت أستاذ محمود، هل تتوقع أن الجيش العراقي الآن ليس لديه الإمكانات، ليس لديه الخبرات الأساسية لحماية حدوده؟ نحن نتحدث عن الجيش الذي يحمي الحدود من خلال أي تهديد خارجي. أولا أي مسؤول عسكري يشك في جيشه ولا يقدم حلا حتى يقلل تلك المدة لا يجب أن يبقى في مكانه، سواء كان رئيس الأركان أو القائد الأعلى حتى القوات المسلحة. هذا بداية. ثانيا، بالفعل لم تعمل الولايات المتحدة الأمريكية بصفتها قوة احتلال، لم تقم بالمسؤولية الأخلاقية الملقاة على عاتقها كقوة احتلال فأن تعيد تأهيل العراق شعبا وجيشا حتى يستلم المرحلة ما بعد الاحتلال. والجيش بالتأكيد تأثر بشكل أكبر من المواطن العادي. المواطن العادي يمكنه بقليل من الصبر على ما هو فيه، وبقليل من الموارد، وبقليل من الطاقة الحكومية لتوفير البنية الأساسية يمكنه أن يستعيد بعضا مما فاته. أما الجيش العراقي هو جيش يجب يعني لن يكون ليس طعاما يؤكل وليس ملبسا يلبس، وإنما هذه قوة تعد جزءا من تاريخ العراق، ويجب أن تعد جزءا من حاضر العراق وجزءا من مستقبله، وتكون فعلا درعا لهذا البلد الغني بالثروات. درع بعيد عن أي كما بعيدا عن أي ولاءات، ولكن للأسف لا توجد إمكانية واضحة لدى القوات العراقية لحماية أهم أمرين، الحدود والسماء. فكيف يكون جيشا وهو لا يستطيع حماية حدود أو سماء بلد؟ سنتحدث عن هذه النقطة، ولكن دعنا أستاذ محمود نأخذ عضو مجلس النواب الأستاذ